بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير. في هذا المساء الصيفي اللطيف وإن كان حارا، نجتمع لكي نستمتع بالشعر، ننتعش بزخات من كلماتهم تأخذنا إلى ديار أفكارهم وصورهم، تأخذنا إلى ديار أفكارهم وصورهم الرائعة، تبهرنا أشعارهم لحظة القراءة، ولا أظن تتركنا تلك اللحظة. نرحب بكم في الأمسية الشعرية الأولى ضمن فعاليات صيف الثقافي الخامس التي ينظمها المجلس الوطني للثقافة والفنون والآداب. شعراؤنا الليلة مختلفون عن بعضهم البعض إبداعيا، ولكن يجمع بينهم أنهم حصدوا التقدير والاحترام في الوسط الثقافي منذ بداياتهم. نبدأ أمسيتنا الليلة الشاعرة والروائية حوراء الحبيب، والتي نسعد بعودتها إلى المسرح بعد فترة ليست بالقصيرة. حوراء الحبيب شاعرة وأيضا روائية، صدر لها عام 2005 ديوان بعنوان سجينة الجسد، وفي العام 2008 أصدرت رواية بعنوان بلا والي. حاليا تعمل على إصدار رواية أخرى بعنوان محاكمة رجل. حوراء كذلك حائز على جائزة الشيخ باسم الصباح للإبداع الشعري. حوراء، مساء الخير جميعا. أشكر المجلس الوطني على هذه الدعوة، وأبدأ بقصيدة سجينة الجسد. بما أن مثل ما تفضل أخي يحيى أن قبت فترة طويلة عن الساحة، فأرجع بقصيدة سجينة الجسد، القصيدة التي ثار خلاف نقدي أدبي طويل حولها، وبها وبعنوانها أطلقت اسم ديواني الأول. سجينة الجسد. تؤجج الجراح أعناقنا، خطوات تربكها الطقوس، ذرائع تتوغل في نعاس أصقل هيبة البحر، ظلاله زخرف قلائد المجد، ترسم القبلات زفير الأفئدة، ترسم القبلات زفير الأفئدة، تستفرد بها يثمل المطر المرتعش، ننكتب على مشارف الجحيم، ننكتب على مشارف الجحيم، يكفكف نسيم الندم دموع جففتها ابتسامة، وتبقى الروح سجينة الجسد، تبقى الروح سجينة الجسد، يداعبها الحزن بخيبة الأمل. قصيدة التالية: ما عدت من البشر. أسمعتم بزهرة يخنقها عبيرها؟ أرأيتم جنة تحرق فردوسها وشمس تتبرأ من سطوعها؟ أشعرتم بأنين يضحك ألما وسيده الحزن يحكم ظلما؟ إن الربيع في قلبي يظمأ، إن الربيع في قلبي يظمأ، انقلب العالم علي أنه الرجل، يده تنهش حمامة في القفص، تقطعها وترميها من أعلى الجبل. هو كالخمر ينعصر بحرمة، هو كالخمر ينعصر بحرمة، وكذبة تسكر فتغني للمرح. ويلك ما عدت أنت من البشر، أنت مملكة الجحيم في الدنس. ويلك ما عدت أنت من البشر، أنت مملكة الجحيم في الدنس. قيل قلبك، قيل قلبك أصدق شهادة، وما وجدته إلا أكذب الكذب. قيل قلبك أصدق شهادة، وما وجدته إلا أكذب الكذب. أتسمح لي يا إله القدر؟ سأستعير النار لأحرق المكر، وأشنق بالعشب الأخضر الخديعة. لن أتكئ على عكازة الفشل، انطلق يا شجون الأجنحة، ولا تكترثي لجرح سيلتئم.
انطلقي يا شجون الأجنحة ولا تكترثي لجرح سيلتئم أنا الروح السقيمة في حزنها. كنت كذلك أنا الروح السقيمة في حزنها كنت كذلك واليوم سأتبرأ منك يا حب لسحرك. لا لن أسجد بابي لن أوصده وإليك لن أعبر امرأة أنا والمرأة عزيزة النفس يا رجل. لا تنتظر الخضوع مني فأنا حور ألا تدرك لن تغرغني دموعي فبها أبحر لن تغرغني دموعي فبها أبحر ونحو كرهك سأجدف. لن يميتني نصف جرحي لن يميتني نصف جرحي لونه الأحمر مثير به سألون لوحتي. قسوتك كحجر قسوتك كحجر والحجر لن يكسرني به أنحة أملي. يا آدم يا آدم أراك اليوم كغراب منتوف الريش مكسور الجناح قتيلا جريحا أنت في كيد حواء متعبدا أنت في كيد حواء متعبدا فما بعد هيبة رجل إلا إهابتي امرأة. أختم بقصيدة وهذه القصيدة أهديها لطفلتي المنتظرة. أعيديني للحياة اسقيني الروح من عينيك اسقيني الروح من عينيك يا لؤلؤتي البيضاء أضيئي وحدتي بابتسامة أمل يا زرقة البحار. أضيئي وحدتي بابتسامة أمل يا زرقة البحار. سأهمس لك بكلمات فاسمعي سأهمس لك بكلمات فاسمعي غارقة في انتظارك لك هيامي وسهري. أنت الوجدان القلب الروح أنت السعادة بعد عاصفة الحزن. طفلتي طفلتي حضورك يزلزل ليلي الصامت كلما سطى علي الهم يضج في داخلي أنين كلما سطى علي الهم يضج في داخلي أنين أزيحه لئلا تعتصرك الآلام. ترفرف علي طيور جنتك بشراها تلملم أنفاسي الشاهقة وتهبط بي على تجلط الطعنات. اسقيني الروح من عينيك يا لؤلؤتي البيضاء أضيئي وحدتي بابتسامة أمل يا زرقة البحار. وأعود للحياة وأعود للحياة من أجلك يا طفلتي أنا أعود للحياة. شاعر سالم نرميضي بدايته الشعرية حافلة بالإنجازات والجوائز حائز على عدة جوائز يعني كثيرة راح أذكر منها البعض. المركز الأول في جائزة أحمد الحمد الإبداع الشبابي الشعرية عام 2007 المركز الأول في إلقاء الشعر على مستوى المرحلة الثانوية بقصيدة مكانتي بين الشعراء كذلك فاز بجائزة الشيخ عباس مولد مبارك الصباح للإبداع الشبابي سنة 2009 وله كتاب يعني جمع وإعداد بعنوان كتاب المساجلات في عيون الشعر وإن شاء الله في دمشق راح يكون عنده أمسية يعني أيضا مشاركات على مستوى العربي أيضا لديه أمسية في المركز الثقافي العربي في دمشق يوم 22 يوليو. سالم الرميضي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة تفعيلية بعنوان طرب تحت شجرة الزيتون. في ذات صبح مشرق الأنوار والضاء الجبين في
في ذات صبح مشرق الأنوار والضاء الجبين قامت تهادى غادة حسناء يرشف خدها نحل الجمال كأنما الخدان بتلات البنفسج ذوبت كنها الرحيق قامت لتسبق هبة الأنسام عند الفجر حيث الصمت يطبق والهواء العذب مد يديه يحتضن الغصون الناعمات وبلابل الروض التي صدحت بأعذب صوتها فرحانة مطرابة وكأن أعشاش البلابل تكنف العرس البهي البلبل الصداح يعزف والزهور مصفقات والسنابل تنحني طربا ويعتل النسيم والعشب يرقص ليس يلوي أن يبين فرحة غمرته لما جاءت الحسناء للروض الذي ما كان من أجزائه شيء من الأشياء إلا قد تبسم جفنه لما عليه أتت وضاع عبيرها ذاك الصباح جاءت لتقطف من عناقيد العنب والشعر ذاك البندقي وراءها يبدو تعب وعيونها اللوزيتان نوافذ تذكي اللهب والوجنتان سناهما يطفي الشهب جلست تردد لحنها فاستعجم الطير الصدوح جلست تردد لحنها فاستعجم الطير الصدوح وتوقفت عن رقصها الزهرات في تلك السفوح من هول ما سمعت وأطربها الندى في ذلك الصوت الشجي جلست تغني إذ يظللها من الزيتون غصن وارف ورقاته رقصت مع الألحان والشعر مكدود وذات الحسن هزت رأسها نشوى طرب والوجه للجهة الشمال توجها من ثم ينتثر الجديل على العيون والشمس مدت كفها لتصافح الليل الجميل فكأن شرقي الجهات إذا تخالط مع أشعة شمس ذاك الصبح ليل بندقي قد تغير لونه فغدا منيرا كالذهب فالظاهر الشرقي منه له بريض كالذهب جاءت لعوبا لا تريد سوى التمتع ساعة ثم الرحيل ومن هنا اشتعل الفتيل إن كان بدر الليل من شمس الضحى أخذ الضياء إن كان بدر الليل من شمس الضحى أخذ الضياء فالشمس من بسماتها اختلست ضياها والسناء تلك التي لو أن نابليون شاهدها لسار إلى الوراء ولراح يسكن دارها يرعى بها غنما وشاء أو لو رآها راهب في ديره احترف الدعاء 50 عاما كل ليل يشعل المصباح لا يطفيه غير شعاع شمس أشرقت صيفا شتاء بل ربما من طول عزلته فقد نسي النساء ما عاد يعبأ في محبتهن إن جن المساء إذ كان قبل اليوم يعرف كل أصناف النساء قد كان في 20 من طيش إلى طيش يجرجر ذيله بين الملاهي ثم لما الله شاء أن ينجلي عنه الغطاء ترك السفاهة والهراء لو قد رآها بعد 50 التبتل والتقاء فلربما ترك التقاء ولعاد نصف القرن عمرا للوراء هذا ولست براهب أو قائد جيش الفرنسيين في تلك الحقب لكنني كرف أموت وأنتحب مالي أيا عشاق من خل سوى الليل الطويل وجفني المقروح من طول السهر والغادة الحسناء لست مبالغا إن قلت أن عيونها ما أبصرت ليلا قمرا قصيدة أخرى أغير فيها الجو قليلا فسميتها بسوق الكوت أقول فيها نزلت بسوق الكوت ذات مسائي
نزلت بسوق الكوت ذات مساء أعجوبة ملكت علي سمائي البدر فيها والهلال تعانقا البدر فيها والهلال تصافحا من تحت شمس جبينها الوضاء والليل والشفق الجميل تعانقا والصبح أشرق نوره للراء والجمرة الحرة بصيف أشعلت قد لامست بالثغر ثلج شتاء والجل نار الغط أثقله الندى والشهد خامر لمعة الأنداء والقد ذاك فآية في حسنه عجزت لديه قرائح الشعراء جلست جلست وبدر الأفق يقتبس السنا من وجهها المتبسم اللألاء فكأنها مرسومة بمحلها أو نسمة مسكية الأجواء وضعت حقيبتها الديور أمامها وضعت حقيبتها الديور أمامها وتألقت بثيابها السوداء فكأن عيني قبلها ما أبصرت من كل ذات مفاتن حسناء والقلب طار لها وليس براجع ناديت هل من سامع لندائي سلام عليكم. وأختم في هذه القصيدة التي كتبتها في يوم 15/1/2010 بعنوان ثرثارة الصمت. أكلما لاح برق في السماوات أكلما لاح برق في السماوات ذابت من البعد في الآماق دمعاتي لا خد إلا وشوك الحزن قرحه إذ طالما أمطرت خدي عبراتي فالبعد مس وغرس الوصل رقيته تتيم الوصل يا باغي التميمات من لم يفارق فليس الوصل يعرفه من لم يفارق فليس الوصل يعرفه الشمس لولا ظلام الليل لم تاتي بالله بالله يا روح روحي يا منى أملي لولا نشيدك ما سطرت أبياتي أموت عنك عليك فيك منك أنا حللت قتلي يا شمس المجرات أموت عنك عليك فيك منك أنا حللت قتلي يا شمس المجرات رميتني برصاص ليس يخطئني نيرانه ابتدأت منها نهاياتي كفي كفي وفكي قيودا سلسلتني أو جودي وأحيي موات الروح في ذاتي يذيب فكري ذكرى ليلة سلفت يذيب فكري ذكرى ليلة سلفت هناك لما هنئنا باللقاءات دارت على غصنها الفينان أغنية رددتها فأباحت مستكناتي كأنما البلبل الشادي يرتلها لما جلست أبث الروض الناتي أأنت علمته لحنا يدندنه أأنت علمته لحنا يدندنه ذاك النهار الموشى بالغمامات لأنه عندما غنى موشحه هزت أهازيجه كل الفضاءات ثرثارة الصمت كفي عنه ثرثرة ثرثارة الصمت كفي عنه ثرثرة بالله هلا نطقت بالإجابات أنا ببعدك بدر صار منخسفا يا من بقربك لا تخفى إضاءاتي أنا ببعدك بدر صار منخسفا يا من بقربك لا تخفى إضاءاتي نيران بعدك في شعري لها شرر هل يطفئ النار تدوين الشرارات يبخر البحر قلبي لو يلامسه هلا بوصلك أسعفت المحيطات والله إن الذي بالنفس يعجز عن أجزاء معشاره قلب الجمادات إن كان للبعد أبواب مفتحة لن يطفئ اليأس من لقياك شمعاتي للعسر يسران
في القرآن قد جمعا هانت لمعرفتي ذا الشطر مأساتي عل المقادير تعطينا الذي أخذت إن الإله سميع لابتهالاتي شفت من الوجد روحي إذ تتوئم من لجين دمعي عبرات العبارات رحماك بي وامددي كفيك تنتشلي صريع صد وغيض الأعين اللاتي واللهن قبلي أبا زيد وعنترة بنظرة يستثرن الفارس العاتي نعليك تبدي ثراها كل غانية الشمس أنت فما معنى الهلالات يا من لها الشعر فستانا أطرزه غطاؤه حبي المكنون في ذاتي غطاؤه حبي المكنون في ذاتي. سلام. نختتم هذه الليلة بالشاعر حسين عبد العزيز العندليب، شاعر رائع شخصيا استمتع بشعره وإلقائه المتميز. حسين حاصل على بكالوريوس تربية تخصص علم المعلومات والمكتبات من كلية التربية الأساسية عام 2009، حائز كذلك على جائزة الشيخ باسم الصباح للإبداع الشبابي عام 2009. حسين، نختم به هذه الأمسية الرائعة. حسين، مساء الخير جميعا. نص جديد لم أضع له عنوان بعد، أبدأ فيه إن شاء الله يا إنال استحسان الأخوة والأخوات الأفاضل الحضور. أقول: سقت الجراح محامدا ومآثرا، سقت الجراح محامدا ومآثرا، 20 ألفتني حليما صابرا، عمر أزيد وأستزيد ركانة فيه، تطاول همه فتقاصر، لا حاز سمعي للسان شكاية يوما ولا كشف الزمان مخابرا، والفخر كل الفخر دمع صنته للقارئك على السطور محابرا، والفخر كل الفخر دمع صنته للقارئك على السطور محابرا، يتسللون وراء كونك ماجدا مترصدين بأن تكون العاثرة، يستطلعونك من قصيدك مترفا بالغانيات وبالقلوب مقامرة، عمر أزيد وأستزيد ركانة فيه، تطاول همه فتقاصر، لا حاز سمعي للسان شكاية يوما ولا كشف الزمان مخابرا، والفخر كل الفخر دمع صنته للقارئيك على السطور محابرا، يتسللون وراء كونك ماجدا مترصدين بأن تكون العاثرة، يستطلعونك من قصيدك مترفا بالغانيات وبالقلوب مقامرة، ألق النجاح رماك في أفواههم لتقوم زنديقا وتقعد كافرا، والليث أقتل ما يكون لصيده إن قام من بعد التحفظ زائرا، فإلى ما صومك عن قصيد بعضه يشقي وأغلبه يريح الحائرة، وعلام صمتك وهو أبلغ حجة لو لم يضيع ناظروه ضمائرا، وإلى متى تنوي اعتزال مجالس قد كنت للألباب فيها آسرا، هل أنت تعزو أن تغيب مطولا عنها إلى ذكر يديمك حاضرا، أم أنهكتك مقالة محسوبة فارتد عزمك إثر نقد خائرا، حاشاك ما زالت دماؤك حرة وصدى أنينك في المسامع هادرا، لكنها من سخريات زماننا أن يرتجى ما لا يرى مما يرى، ستظل إعلاما تفجر قلبه كيما يري للناس فيك الشاعر. قصيدة.
القصيدة الثانية بعنوان الشاعر والغب. حسب نفسي أني حملتك قلبا في زمان البغضاء حمل حبا. حسب نفسي أني حملتك قلبا في زمان البغضاء حمل حبا. يا وجيفا بين الضلوع تهادى، إن مثلي يشقى لكي تتربى. تتربى على عصامية الذات وصقل الطاقات سيرا فوثبا. واعيا ممكنات كلتيهما، لا خابطا فيهما ولا مستطبا. بين بينين من طموح وبذل، إن جهد السماء ينبت عشبا. وانسلاخا عن بعض آدم جلدا، فجدير ببعضه أن يسبى. لا تبع مبدأ إذا غضب الناس، فهذا من ذاك أعظم ذنبا. والتزم بالذي تراه صوابا عن ضمير متى يقينك دبا. فالحياء اختفى من الناس لما نشر العهر في الضمائر خبا. واستراحت على متون الثكالى تسليات الطغاة ذبحا ورعبا. ومن الوحل بات يكتشف الرمز فيدعى لعلة الخلق طبا. ليولى غصبا على جبهة الحر، وهيهات يقبل الحر غصبا. أفهل بعد كل هذا تداري من تداري، أمبغضا كي يحب؟ أنت أنقى سريرة، فاستعذ بالصدق يا من أراه أرشد دربا. أيها الشاعر الحمول مآس، يشتريها شدا فتشريه جذبا. الذي عانق المنى العمي حتى رشفت من مزيج عينيه نخبا. والذي طارد الضغائن بين الناس يكسوهم التسامح ثوبا. لم يزل يبسط ذراعين يستنقذ هاو إلى جداه الشرأبا. مرهقا خفقة الجناحين بالتحليق يروي لحنا ليطرب صبا. صادقا يحسب الأنام سواء، لا يرى حسن ظنه ثم كذبا. احترس من مدينك الفضل ألفا من يراعي هواه من حيث هبا. فإذا كنت قادرا جاء حملا، وإذا اصطاع غدرة عاد ذئبا. يقتدي بالأفعى فيبدل جلدا ثم يخفي جنبا ويظهر جنبا. يقتدي بالأفعى فيبدل جلدا ثم يخفي جنبا ويظهر جنبا. هذه الأرض لم تعد ذات أمن، وفضاء الحنين ما عاد رحبا. أوصد الشر كل باب بوجه الخير لما عاف الملايين شجبا. زمن لو يكون يوسف فيه لم يفارق من أجل محياه جبا. فيرى حسنه يباع بمال، فازهد الري واهن بالبحر عبا. وتمسك بعروة الأمل الوثقى وكافح مستسهلا فيه صعبا. تنطوي الأرض طوع كفيك طيا، وترى أنني أكاشف غيبا. وتيقن من أن حولك غولا دائم الغيظ من علوك كعبا. وتيقن من أن حولك غولا دائم الغيظ من علوك كعبا. لما شمل الغيلان من كل صوب، لا صحابا كانوا وليسوا بقربا. لم تكن مثلهم كما قال هر، أنت سبع أثار يا صاحي كلبا. فترفع عن زور ما قال زيد، واترك الحكم للمرجح لبا. هؤلاء الأوغاد أعداء بعض، أفتدري كم ألف الحقد حزبا. حفروا ألف حفرة كي يطيحوا بك، فساقطوا بها اليوم إربا. ها هم الآن دون نعليك جاثين، فأوسعهم على الذل ضربا. وإذا قاحت الجراح فأمسك، وإذا لم تستشف فالقتل صلبا. إن من يستغب الورى عن ذكاء، لن ترى بين من ترى منه أغبى. وحدك المستطيع تصفيق كأس، تخذت من تسيد النفس ذأبا. لا ترجي خوفا على شرف المومس، فهي التي ترى البيع كسبا. كل شيء يبدو إذا انقشع الصبغ، غداة الرياح تعصف نكبا. سيقوم المجان بالستر حلا، وترى عهرهم عفافك لبا. ثم ليث سيشتري العز ماء، باعه الترب بالشبيبة شيبا. إن هذا الكتاب لا ريب فيه، فيه هدي بما يكون تنبا. إن هذا الكتاب لا ريب فيه، فيه هدي بما يكون تنبا. فبرقي يا سماء
فالعمر يوم وأنا أرفض المعيشة جدبا. كان لي في إبانه فخر أهلي، فتخيرت عز نفسي دربا. فقصيدي لقانص الدر أجلى، ولأجنان من يثمن أسبى. لست أخشى شرا وحسبي يقينا، أن لي مثل ما لغيري يا رب. ونشكركم على حضوركم وحسن استماعكم، شكرا جزيلا.